مساء الخير عليكم البنات، واش راكم؟ نتمنى كامل تكونوا بخير في احسن خير. نلقاكم فيديوهات عالم ام امير. باركوا لي اليوم البنات، راني درت ال fixe على جال خياتي، وان شاء الله نربحوا على بعضنا، وان شاء الله تفرحوني كما انا راني نحاول نفرحكم. وماذا بكم تهبطوا قبل ما يخلص la vidéo، تخلص la vidéo هبطوا ديروا لي j'aime و commentaire وبارطاجيو قناتي تاعي le maximum. وماذا بكم تاع البنات تدعيوا الاموري بالشفاء العاجل، راهو بالحمى، راهو مانيش نرقد طال. كما كنتو تشوفوا الصباح فحفت الحالة، غسلت الماعن، درت هذيك الجليبينه طيب الله الله بشوية لحم الدند. كما راكم تشوفوا البنات، كل نهار وبركته، نهار تكون حاجة نديرو باللحم، نهار ما تكونش ماشي مشكل، المهم الصحة والهنا، هذا ما كان. كما راكم تشوفوا البنات، وليدي دائما راكم تشوفوا عند طابونه يموت على الطياب. كما راكم تشوفوا البنات، عندي مفاجاة في اخر الفيديو، تبعوا تفهموا كلش هكذا. المهم البنات، راني هنايا نوجد في الجلبانه و même temps يد هنا ويد لهيه. شوفوا وليدي في كل فوطو يخرج، يا سبحان الله العظيم شحال يبغي الطياب، تبان لي يخرج cuisinier. كيما راكم تشوفوا البنات، حمست الجليبينه هذيك الله الله، درت لها صوص تاع الثوم، حنا نديرو الجلبانه بالثوم كيما راكم تشوفوا. درت لها صوص تاع الثوم، درت لها شوية دواوات زيت، شوية زبدة، وربي ورحمته جات والله غير من يديكم تشهي. كيما راكم تشوفوا البنات، ومن بعد مرقتها normal بالقرعة، ما درت ما يعني ما سخنتش الماء، الحق كنت مزروبه شوية ومع التربية مع وليدي مريض الله غير في حاله. كيما راكم تشوفوا البنات، مرقت غير شوية شوية parce que نفرميها ليه ليه يطيب، واللحم الدند يعني مش حاجة ما فيهش الروح ياسر كيما الدجاج. كيما راكم تشوفوا البنات، وهاي بنتي تاني واقفة تاني تقول لي يا ماما عطيني نحرك، قلت لهم صبروا برك، صبروا برك تكبروا تولوا تكرهوا طياب. كيما راكم تشوفوا البنات، كانت عندي تانيك السلة نتاع شافوا النتيجة النهائية كي طابت كيفاش تشهي من يديكم، شهيتكم في الجنة البنات. كانوا عندي شوية حوايج مش مخدومين، السلة تاع الخضرة تاع جوستي كانت مخروبه شوية مخلطه، قلت والله غير نعدلها لها، وهاني شوفوا كيف عدلتها لها. درت لها بصله في الوسط، ودرت البطاطا من تحت، ومن فوق درت القارص، يعني عدلتها لها بالطبع. ما نحبش انا هذاك التخربيط وذاك الطراب وهذيك، ما نحبش، نحب حاجة تكون معدوله، سواء في داري ولا في دار عجوزتي ولا في اي دار. كيما راكم تشوفوا البنات، المهم لازم المراة تكون فحله، يد هنا ويد لهيه، و bien sûr لازم دائما تخمم العشية ولادها باش تقهوى، وعجوزتها باش تقهوى، وشيخها باش يتقهوى، باش توفق منا ومنا. كيف تشوفوا هاد السنيوات البنات، ما تضحكوش عليا، مشتريات تاني اليوم شريت هادو 3 سنيوات 800 الف، يعني سنيوات عليهم الكلام، يعني تقال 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 ما يتهزوش بزاف بزاف. شريت هاد السنيوات، شريت تاني واحد الوسمو تاع التواليت حاشاكم، دوك تشوفوه معايا. يعني هادو يعني كي تحطي فيهم كما يقولوا غازوز ولا قهوة حليب ولا présentable، ما تحشمش بيهم، يعني ملح غير اللمات هكا ولا عيد ولا يعني والله غير روعه ما شاء الله. ربي يقدركم وتشروا ان شاء الله كيفي. هذا مكان انا ما شريتهمش يعني à la fois، والله غير جمعت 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 في التشحيحه نتاعي، وكي وفرت هذاك المبلغ bien sûr رحت شريتهم. وشريت هذه تاني تاع التواليت حاشاكم، كما يقولوا درت هكا حويجه مليحة ال douche، voilà douche toilette، درت لهم حويجه مليحة، درت السليله تاع الحوايج تاع المساسك تاع التواليت، الشيتا اللي يغسلوا بيها، المهم اللي يديروا فيها les brosses à dents. راكم مع الوقت تشوفوا كلش كيما راكم تشوفوا. سمحوا لي على la photo parce que ما هي ما عرفتش نصور بهذا التليفون الجديد هذا الريدمي، ولا ما عرفت نصور به. كيما راكم تشوفوا شتا هادو البطات هادو الصغار ولا الدجاجات ولا فلوسات ولا تانيك تاع الملاحات، كي يعني دي فيها الملح في الكحل، الحاجة اللي ترشي بها، يعني هايلين يهبلوا يهبلوا ولادي على بالهم العاب يسخفوا. شفت هادو الكيسان تاني مليح لاتاي، شفت واحد ليا واحد الزوج تاعي شفت في الكروفات وانا في الغاز. وزدت شريت هادوك المغارف تاع اللوح اللي عجبوكم في la vidéo هذيك نتاع الرفيس، زدت شريت زوج. هذا هو، وهذه هي المفاجاة البنات، راح نوريكم les cadeaux اللي حتدوهم ان شاء الله. وتحبوا هادو تحبوا دراهم، شوفوا تحبوا هادو زوج ما يقولوا les thermos هادو، تحبوا هادو زوج les thermos، تحبوا كاين انواع. دوك شوفوا الموديل هذا كاين في ال blanc بالذهبي، وكاين هذه في ال rose تاني شابين، وكاين تاني service. المهم البنات واش تحبوا قولوا لي في les commentaires. وعلى بالهم اللي رايحين يربحوا، ان شاء الله يكون هو على بالهم. راكم تشوفوا اكبر عدد ممكن اللي يجيب لي المشتركين هو اللي يدير الهدية المعتبرة، ويتحب bien sûr اللي يجيب لي اكبر عدد تديه هذا ال service الشباب، ونوصلوا لها حتى باب الدار انا والزوج تاعي. ومرحبا بكم البنات عندي، كومونتيو لي وبارطاجيو القناة تاعي le maximum وديروا لي j'aime، ونحبكم ونموت عليكم وبقاو على خير.